السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة مواهب سيارات مع وليد حسين. النهارده فيديو جديد عن تخشين كاوتش الميزان. يا جماعة أنا بحذركم كتير جدا عن قصة التخشينة دي. التخشينة دي بتتقل الكاوتش الميزان بس بتعمل مشكلة تزييقة مع الطلوع والنزول في المطبات. الناس اللي بتشتكي من صوت التزييقة وبتيجي تطلع مطب صناعي وتنزل، ده يا جماعة بسبب كاوتش الميزان أو كده بالمقصات. قلنا بصوا يا جماعة الكاوتش الميزان فيها تخشينه ازاي. فكها واوريها لكم علشان انا بحذركم من القصه دي. ليه؟ كاوتش الميزان دي طبعا رخمه جدا في فكها وتركيبها. زي ما انتم شايفين المسمار اللي ورا مكانه ضيق، وكمان احنا مسقطين القنطره عشان الكاوتش تطلع او المسمار نعرف نحله، عشان المسمار نعرف نحله. فعارف اللي فك وتركيبها رخم، بس بسبب فك وتركيبها ده انا بعك اللي انا مش عايز اخلي العربيه تطول معايا، او مش عايز اتعب شويه. فاعك في العربيه اسمع بعد كده صوت تزييق او طلوع في طلوع المطب ونزوله، فانا كده بضر صاحب العربيه مش بفيده. فانا هحل لكم دلوقتي بردك الكاوتشه خالص، واوريكم الكاوتشه تحتها التخشين عامل ازاي. طبعا زي ما انتم شايفين العفشه كلها سليمه، يعني عندي المقصات سليمه، عندي البارات سليمه، عندي المساعدين، كل العفشه كلها جديده. فليه انا مغير ده كله واجي عندي كاوتشه ملهاش لازمه تعمل معايا اكني ما عملتش حاجه في العفشه. وقلنا قبل كده اللي كاوتشه الميزان دي ناس كتير بردك ممكن هو دلوقتي عملها تخشينه عشان العربيه بتعمل صوت خبط وطقطقه، تمام. بردك كاوتشه الميزان دي في ناس كتير جدا بتغير العفشه كلها وما بتجيش جنب كاوتشه الميزان، فيسمع صوت بردك طقطقه وتخبيط بسبب ايه؟ اللي كاوتشه الميزان بايظ. زي ما انتم طبعا شايفين احنا كده حلينا الكاوتشتين. دي الكاوتشه اللي هي الاولانيه اللي انا وريتها لكم، ودي الكاوتشه الثانيه. طبعا الكاوتشه الاولانيه كانت محطوط لها حته ايه؟ حته شامبر او حته بلاستيكيه. الثانيه بقى بصوا يا جماعه حاطين فيها ايه؟ حديد، حته حديده وحته بلاستيكيه. بصوا يا جماعه، بصوا الكاوتشه، بصوا الكاوتشتين متدمرين خالص بسبب ايه؟ تعالى بقى نبص هنا الفتحه دي قد ايه والفتحه دي قد ايه. بصوا التخانه بتاعت الكاوتشه من هنا، وبصوا التخانه بتاعت الكاوتشه من هنا. بصوا هنا دي ده بايته لغايه الاخر، هنا مفيش. ده بسبب ايه؟ اللي انا دلوقتي مش عايز اغير كاوتشه او مستصعب الحوار، فهبتدي ان انا هحط تخشينه في الاخر ايه؟ تخشينه حديد. تخشينه الحديد دي لما مؤاخذه هنا كده مع الطلوع والنزول قلنا هيعمل تزييقه معاك، فما تستسهلش في العيب ده. العيب ده اسمه العيب الخبيث او العيب او اللهو الخفي، قلنا عليها الكاوتشتين دول. اهم حاجه الكاوتشتين دول يا جماعه. هتعمل عفشه كلها ومش هتغير الكاوتشتين دول، هتكن ما عملتش اي حاجه خالص. شكرا لكم في قناه مواهب سيارات مع وليد حسين. طبعا زي ما انتم شايفين كده احنا بفضل الله خلصنا تركيب الكاوتشتين الميزان. طبعا زي ما قلنا تركيب الكاوتشتين الميزان بتوع اللانسر بوما دول بالذات، او معظم الكاوتش الميزان بيبقى مكانه ضيق. حرك كده الميزان، طلعه فوق ونزله. بصوا يا جماعه كده الميزان يطلع وينزل محكوم، وفي نفس الوقت ايه؟ مش خفيف. ومفروض الميزان ولا يبقى تقيل قوي ولا يبقى خفيف قوي. طبعا الطلعه والنازله بتاعت الميزان ده يا جماعه بيطلع وينزل بنفس الشكل كده مع المطب، بيطلع بنفس الشكل مع المطب. فلو الكاوتش معصوره قوي او واسعه، لو واسعه تعمل معاها ايه؟ الميزان يلعب جوه الكاوتشه زي ما صباعه بيتحرك كده يخبط معاك. ولو ضيقه قوي والكاوتش قافشه على بعض قوي وعلى الميزان يعمل معاه صوت تزييقه زي اللي كانت في العربيه دي بالظبط. طبعا العربيه دي كانت بيحصل فيها صوت طقه بعد تغيير العفشه، ولما غير العفشه كلها حط التخشينه دي علشان ما زالت الطقه موجوده، فالصوت راح. بس ايه اللي حصل؟ التزييقه جت. شكرا ليكم في قناه مواهب سيارات مع وليد حسين. يا رب يكون الفيديو عجبكم. انا بحاول اوصل المعلومه على قد ما اقدر طبعا، لان انا ببقى مضغوط. في ناس كتير جدا بتيجي تقول لي ايه، طب احنا عايزين نسمع الصوت. قبل ما ببقى مضغوط يا جماعه والله ما اقدرش اصور لك وانا شغال. يعني انا دلوقتي بصور لك وتصوير كده في السريع. شكرا ليكم في قناه مواهب سيارات مع وليد حسين.